انت قلق، ممكن تفهمني قاعد بتعمل ايه؟ اكيد ما بتعملش حاجه. هو اللي زيك يقدر يعمل حاجه؟ ايه المشكله؟ ما انا قاعد اذاكر اهو. ما تقوم تنزل الجيم ولا تعمل لك اي حاجه مفيده. ولا تنزل الجيم ازاي صحيح؟ ما انت لسه ضارب لك تكارين بط محشيين لحمه مفرومه. ايه العك ده؟ وبعدين خد تعالى هنا، ايه اللي انت قلت لمديرك النهارده الصبح ده؟ صباح الخير يا فندم، ازيك وازاي اولادك؟ انا الموظف اللي ملوش لازمه يا فندم. تقدر تقول لي بتخطط لايه؟ بتفكر في ايه؟ بتحلم بايه؟ بتلعب باليه؟ مانويل جوزيه؟ انت ولا حاجه ولا حاجه، انت ولا حاجه ولا حاجه، لان انت ولا حاجه. خلاص يا عم ما تزعليش. خلاص ما تزعلش، بس انت ولا حاجه برضه. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا خلينا نقولها بطريقة تانية. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أظن محتاج أهدى شوية. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مش عارف، حاسس إن في حاجة ناقصة، محتاج أظن أعيدها تاني. لا بهزر معك عزيزي المشاهد، بس ده يعني دي كانت افتتاحية في الحلقة اللي هتتكلم عن الكمالية. واحد يقول لي الله يا أبو حميد، طب أنت ما أتقنتهاش في الآخر، هل أنت شخص لا يسعى إلى الكمال؟ عزيزي المشاهد، هو في أكمل من كده؟ في أحلى من كده؟ أيها المشاهد الجميل، خلينا نخش في الموضوع على طول واحكي لك قصه واحد اسمه ماكس. ماكس هو رجل اربعيني شاطر في شغله، فاتح شركته، بيقبض كتير، متزوج ويعود، مسيحي متدين، فخور انه بيضغط على نفسه عشان حياته تبقى على اعلى مستوى من جميع الجوانب. والراجل الحقيقه عداه العيب، لكن عنده قلق بسبب ان اداؤه في شغله اقل من توقعاته من نفسه، وانه مش بيمارس رياضه بشكل كافي، وانه مقصر في واجباته كأب وكمان واجباته الدينيه. واثناء زيارته للطبيب النفسي قال ان عنده مشكله في السيطره على الغضب، متمثل في حده زياده تجاه مراته. البرفكشنزم او السعي للكمال، اسمع اللي اقوله لك، في علم النفس هي السمه الشخصيه تتسم برغبه الفرد في الوصول للكمال، وانه بيضع معايير عاليه جدا للاداء، ممكن احيانا تكون غير واقعيه بالمره، يصحبها تقييمات نقديه مبالغه جدا للذات ومخاوف من تقييمات الغير. يعني بيحط لنفسه معايير استحاله يوصل لها ويفضل يجلد في نفسه عشان ما وصلش لهذه المعايير. اول ما الدكتور حاول يشرح لماكس مشكلته، الراجل استغرب جدا، قال له قال لا يا دكتوره، لا مشكله ايه؟ معلش يعني هو مش السعي للكمال ده فضيله عظمى؟ اليس هكذا يجب ان يكون العالم عزيزي جوزيف؟ فرد الدكتور جوزيف ساكس وقام قال له ان هناك نوعين من الانجازات، واحد غير صحي واللي بيتضمن نقد الذات والشعور بالعار ان انت مش احسن واحد في كل حاجه، ونوع تاني اكيد انت عرفتها صحي جدا ويمكن يكون مطلوب، وهو انك تسعى لتحسين اوضاعك ولكنك سعيد بوضعك الحالي اللي مش كامل. يلا محدش بياخد كل حاجه، واللي يجيبه ربنا كويس ورضا. يعني الميديوكريتي الجميله يا شباب انك تبقى راضي عن كونك انسان عادي زي ال 99% من البشر. خليك معاهم كده. ايه اللي قاعدك مع ال 1% اللي قاعدين في البرد دول؟ 1%. خش يا عم على ال 99 لا تستهوى تعالى. لا انا مش هناك عزيزي، مش قادر مع ال 1% الصراحه يعني، بس الدنيا اتزحمت عندنا قوي الصراحه. عزيزي المشاهد، اكتشفت ان اغنى 1% في العالم، عارف ده كام من عدد سكان البشر اللي على الكوكب؟ 70 مليون انسان. اغنى 1% 70 مليون انسان، ده كتير جدا. 70 مليون انسان من اغنى 1%. اصل تمام في شغلك وعامل اللي عليك من غير ابهار، ايه المشكله؟ متصالح مع كرش صغنن كده، بس بتروح الجيم برضه، ايه المشكله؟ وده اللي جوزيف ساكس قالوا الماكس ان ده هيخليه يوصل لنتائج احسن على جميع الاصعده، لانك لو حطيت السكس باكس كهدف فده توتر فظيع، لكن لو كان هدفك الصحه العامه ففرصتك ان انت تصحى الصبح رايق ومستعد تروح الجيم من غير بقى القلق بتاع ماذا لو والحاجات دي هتبقى اعلى بكتير. عزيزي المشاهد، احنا مالنا ومال ماكس؟ ما الله يسهل له، ده راجل مجتهد وعامل ما شاء الله كل حاجه في حياته، بس احب اقول لك واريحك ان ماكس ده مش شخص. اوف بجد يا ابو حميد، نعم اقصد مش شخص حقيقي يعني، وحد اصلا اسمه ماكس، دي قناه افلام اصلا. ماكس ده تحسه اسم تاني، يعني في زكريا عادي وزكريا ماكس. زكريا ماكس ده غالبا بيشتغل ساعتين اكتر، بينزل ببيبسي وبطاطس كومبو يعني. المهم ماكس ده ايها المشاهد الجميل شخصيه افترضها عالم النفس جوزيف ساكس بعد 8 سنين علاج لحالات البرفكشنزم. عزيزي المشاهد، الراجل بقى بيرفكت في علاج البرفكشنزم، جمع كل ما هو مشترك بينهم في مقال عشان يقدمه لحضرتك. عزيزي المشاهد، احنا جايين نطلع الناقد اللاذع اللي جواك انت، النفس اللوامه اللي عندك، الصوت اللي جواك اللي دايما يقول لك ان مجهودك وادائك وشغلك واكلك ونومك وكلك على بعضك مش كفايه. بعض علماء النفس بيقولوا ان غالبا ده ما بيكونش صوتك انت، ولكن يمكن يكون صوت اتنقل لك من ابوك او امك، اخوك، اختك، مدرس، مدير، كابتن فريق السباحه، صديق HR. لا عزيزي المشاهد، مش صديق HR، بتوع HR ما بيصاحبوش حد، المجتمع والناس. وده اللي اكتشفه الطبيب النفسي بعد جلسات كثيره مع ماكس اللي هو
كومباينيشن ما بين كل الناس اللي عندها المرض ده او عندها الحاله دي، الا على الرغم انه كان في الاول شايف ان طفولته سعيده، الا ان بعد شويه نخوره لقوا ان مثلا في بعض الحالات، طبعا لان قلنا ماكس ده حد كومباينيشن ما بين ناس كتيره، ان ابوه وامه كانوا بيتخانقوا كتير قدامه وكانوا دايما مش عاجبهم حاله. طب ابن خالتك ليه بيطلع الاول؟ ما تطلع الاول انت كمان. ايه ده انت طالع الاول؟ ابن خالتك هو اللي بيمضي على الشهادات. يفضلوا ينتقدوك على النص درجه بتاعت موضوع التعبير ده. واحد يقول لي الله يا ابو حميد وهم عندهم تعبير في امريكا؟ نعم عزيزي المشاهد، عندهم تعبير وتماسيح. المهم بعد كده اكتشفوا ان الولد بدا يفقد ثقته بنفسه، وعشان يتفادى الشعور ده بدا يفكر انه لازم يفضل يعمل عمل شاق، يفضل يشتغل على طول، يمكن اهله يرضوا عنه ويبطلوا يتخانقوا، لان حتى المشاكل اللي بينهم كان متخيل ان هو السبب فيها. ولكن مع محاولته الشاقه ومرور الوقت لا رضيوا عنه ولا مشاكلهم اتحلت. بس ده زود عنده البحث عن الكمال والانجاز، ولما كبر ما بقاش ده اختيار، انما اصبح جزء من تكوينه العاطفي، ونسي بقى قصه ابوه وامه دي وتحول صوتهم الى صوته هو، فبقى هو اكبر النقاد لنفسه واشدهم قسوه. المهم ايها المشاهد الجميل، نرجع لحضرتك. انت بتلقط الصوت غالبا من مرحله بدري قوي في حياتك وتتعود عليه لحد ما تفتكر ان ده صوتك انت. واحد يقول لي طب ما احنا طول عمرنا بنتعلم وبنشتغل، لا سمعنا عن بيرفكشنزم ولا التقاليع بتاعت الجيل الجديد دي؟ كان قبل كده اسمها الكمال. بس لاول مره اخيرا هقول لك عندك حق فعلا. بعد دراسات وجدت ان الموضوع عمال يزيد مع الجيل الجديد. في دراسه عملها علماء النفس توماس كوران واندرو هيل عشان يقارنوا معدلات الشخصيات المثاليه بين اجيال مختلفه من سنه 89 ل 2016، وعشان البرفكشنزم يعني 1989. عايز الشهر كمان واليوم والساعه؟ خد الساعه، خدها. لا طبعا مش هديك الساعه. المهم في الدراسه دي لقوا ان طلاب الجامعه في دول زي انجلترا وكندا وامريكا لقوا ان معدلات الكماليه فيهم بتزيد جدا، وتوصلوا ان الطالب المتوسط في 2016 بيعاني من سمات الشخصيه الكماليه اكتر بكتير من الطالب المتوسط بتاع التسعينات واوائل الالفينات. ودي طبعا ليست مفاجاه. واحد يقول لي الله يا ابو حميد انت وترتني، المعدلات اللي بتزيد دي بتزيد ليه؟ طب ما يمكن مثلا يا ابو حميد الجيل ده بيتعرض لاعلانات اكتر وبيشوف كتير من المودلز اللي هم فوتوشوب دول، ولا ده عشان ضغط اجتماعي بسبب السوشيال ميديا والانستجرام تحديدا، الحلقه بتاعت مفارقه الانستجرام ارجع شوفها، ولا ده اصلا جيل يعني كده كده عرفنا وتعبنا وبيعمل مشاكل. منظمه الصحه بتقول ان معدلات الشباب المصابين بالاكتئاب او القلق وصلت لارقام غير مسبوقه، وبالرغم من ان ابويا وابوك هيرجعوا ده لسبب ان احنا جيل بايظ ومتدلع وطول النهار قاعد على النت. الا ان ايها المشاهد الموضوع ممكن يكون عكس كده. الادله العلميه بتقول ان المشاكل النفسيه اللي عند الجيل الجديد قد يكون سببها المعايير الغير واقعيه اللي بيقيموا نفسهم على اساسها، وعقاب الذات القاسي اللي بيلجأوا ليه بشكل مستمر، وان الجيل ده شاري تماما الفكره المعاصره بتاعه ان الاشياء ومنها هم بنفسهم المفروض تكون مثاليه وكامله. بول هيويت وجوردون فليت، اتنين من اهم علماء النفس الباحثين في مجال الكماليه، عملوا مقياس نقدر نقيس عليه مين هم الشخصيات الكماليه ولانهي درجه، وكمان قسموهم لثلاث انواع: الكماليه الموجهه ناحيه الذات، يعني شخص اهدافه الشخصيه عاليه زي ماكس كده، عنده احساس غير منطقي بالاهميه وبيعاقب نفسه على انه مش بيوصل للمعايير المستحيله اللي هو حطها لنفسه بنفسه. ونوع تاني عنده كماليه موجهه ناحيه الاخرين، وده يا عيني توقعاته من الناس والمجتمع عاليه جدا ويفرضها على اللي حواليه ويزعل جامد لو ما عرفوش يوصلوا لها. ده في يا جماعه ما تلتزموا بالمعايير اللي انا حاططها ليكم. الله في يا عم الحاج، بالراحه يا عم بالراحه. ليس كل الناس عليها الالتزام بمعاييرك او معاييري. وماكس يا عيني كان بيعاني من النوع ده برضه. في القصه ماكس كان بيقول انه ما بيعرفش يسيطر على غضبه مع مراته. ليه بقى؟ هو عايز حياته العائليه تبقى مظبوطه زي ما الكتاب بيقول. يعني لما يبقى فيه اسبوع فاضي عايز يقضيه مع العيال مش بياخدهم اسكندريه ويطلع رحله عادي كده، لازم تبقى رحله ماكس، يكون جدول مليء بالمغامرات وفي احسن الاماكن. وطبعا الست الغلبانه اللي شايله البيت طول السنه حيلها هيتهد، فيبدا بقى يطلع البرفكشنزم بتاعه عليها. وفي النوع الثالث اللي هو الكماليه عنده منصوص عليها اجتماعيا. يعني ايه؟ ده حاسس ان هو على طول محكوم عليه بقسوه من اللي حواليه، فبالتالي بيسعى بكل قوته انه يحصل على رضاهم واعجابهم. وده اكتر نوع مقلق، لان بالرغم من ان السعي للكمال بقى ظاهره متزايده الا ان النوع ده بالذات زيادته ضعف النوعين التانيين، ولانه اكتر نوع وبيؤدي لمشاكل نفسيه قد تصل للتفكير في الانتحار. وخلينا فيك انت عزيزي المشاهد ما تبقاش تتفشخر لي قوي كده وانت قاعد في الانترفيو بتقول للاتش ار بس انا اكبر عيوبي اني بيرفكشنست وفاكرها امله جت خيبه. طب هل الجيل الجديد ده
صحي من النوم كده وقام قال يا جماعه اما اشوف معايير غير واقعيه احطها على نفسي، قال كده اما اقوم كده اما اجلد ذاتي عشان بحب كده. الجيل الجديد ده مزوخي يحب جلد الذات، ولا كان هناك مقدمات عشان ده يحصل؟ قال لك لا، او قالوا لك لا. في الجزء الثاني من الدراسه اللي عملوها توماس كوران واندرو هيل قالوا ان مش كل يا جماعه ما يبقى عندنا مشكله نفسيه نقول يا جماعه المشكله في الطفوله او صدمه في الطفوله، وكل ما تحصل حاجه نلبسها الاب والام الغلابه اللي قاعدين في البيت دول ونقوم بقى لايمينهم على كل حاجه. بالراحه يا حاج. ومش بس كده، ده احيانا كمان بتكون مش العوامل البيئيه المباشره، صحيح ان دي عوامل مؤثره بشده، لكن ما ينفعش ما ناخدش بالنا ان الموضوع تحول لظاهره، والدراسه دي بترجح ان الظاهره تسبب فيها نظام الحياه النيوليبرالي اللي هو شكل من اشكال الراسماليه الجديده اللي بتخلي كل واحد ماشي في حياته لوحده ومحسساه ان محدش هيلحقه لو خيش، فبالتالي المنافسه بتكون شرسه جدا، خصوصا بقى مع دخول مواقع التواصل الاجتماعي اللي بتخليك اونلاين 24 ساعه، فبالتالي هتنام امتى وازاي لو العالم كله بقى الفسحيه اللي تحت بيتكم او حرفيا اللي تحت ايدك؟ ده الخياره كده. انا هكلم الفسحيه دي اشوف ايه النظام ده. قالوا. وتوصلت ايضا هذه الدراسه ان الكماليه مش مجرد اسلوب بتعاني منه في التعامل مع الاشياء، ولكنه اسلوب بتفرضه على وجودك في الحياه من اساسه، انك تبقى انسان كامل. وبالرغم من ان في ثقافتنا بنحترم قوي البرفكشنست، الناس اللي هم بيحنتفوا في كل حاجه وجاب GPA 4 وطالع الاول في كل حاجه وبيلعب، وبنبص لهم ان هم دايما بيجروا ورا الحاجه، دايما عايزين يتحسنوا، دايما بيحاولوا يبقوا الافضل، وبنبص لهم لا طب انتوا يا جماعه كويسين قوي، انتوا لسه عايزين تبقوا احسن، وده طبعا شيء هم بيحسوه منك وبيحاولوا يحافظوا عليه، ما هي جماعيه ودايره، الا ان مخاطرها على الصحه النفسيه والجسديه كتير جدا. ورقه وقلم بقى واكتبي معايا يا ست الكل. كيكي رازموزن وهي باحثه في تاثير الكماليه على نمو وتطور الطفل في جامعه ويست فيرجينيا، قالت في مقال اتنشر في BBC فيوتشر ان الكماليه في طريقها لانها تتحول الى وباء وقضيه بتهدد الصحه العامه. في حاله ماكس مثلا في قصته كان سبب زيارته للطبيب النفسي في الاساس انه بدا يظهر عليه اعراض اضطراب نقص الانتباه مع فرط النشاط. الكماليه كمان بتؤدي لايه؟ اكتئاب، قلق عادي، قلق اجتماعي، ايذاء النفس، الاكل بشراهه، واحيانا النحافه المفرطه، ومتلازمه الارهاق المزمن، وسوء هضم، وصداع مزمن، واكتئاب ما بعد الصدمه، واخيرا وفاه مبكره. ايوه، لقوا ان المعدلات الغير صحيه من السعي للكمال في ارتباط بينها وبين تطور الوسواس القهري المعروف بالOCD. وفي الحاله دي الشخص بيحس ان لو كل حاجه في محيطه مسببه له وساوس مشيت تماما بالشكل الكامل اللي هو راضي عنه، ده هيؤدي حتما لان مخاوفه زي مثلا انه يفقد شخص بيحبه ما تحصلش، فبالتالي يبدا الوسواس لان مش كل حاجه بتمشي زي ما انت عايز بالظبط. يا لهوي، طب انا دلوقتي مطلوب مني ايه؟ احارب النيوليبراليه؟ هو انا خلصت من الكماليه عشان تدخلني في بقى المصطلحات يا ابو حميد؟ اول خطوه في طريق اي علاج انك تروح لدكتور، في هذه الحاله دكتور نفسي زي اخونا ماكس ما عمل. وعشان تعمل كده لازم تعترف ان سكه البرفكشنزم دي اخرتها ممكن ما تكونش حلوه، لان الشائع هو ان الكماليه هي اللي بتوصل الناس للانجاز، ده الشائع. لكن على ارض الواقع في البيت مش في الشائع او في السخن لو احنا قاعدين في الشتاء يعني، الا ان الحقيقه العلميه ان سعيك للكمال ده بيخليك تاجل في انجاز المهام اللي وراك لحد ما تتوفر الظروف المثاليه، او تقول هعوض في الفاينل ده الحلقه، لان مش ممكن يبقى في نقص في شيء انت ما بداتوش اصلا. خطه في منتهى الذكاء، والخطه الاذكى ان ما بقاش عندك خطه اصلا. وده كان بالمناسبه حل مشكله ماكس لما الدكتور اقنعه انه يستهدف انه ينجز 80%. طب ما يا ابو حميد طب ما 90%؟ لا، 80% بدل 100% من اهدافه. في الاول كان صعب يقبل، لكن لما لقى انه بينجز اكتر بالطريقه دي عجبه الموضوع. والخطوه الثانيه هي تقبل الذات، يعني تقعد مع نفسك كده وتتعاطف معاها وتديها شوكولاتايه كده تحويضا عن السحله اللي فاتت دي، وتشوف ان قيمتك مش بس في الحاجات اللي بتحققها، وتشيل من دماغك الفكره العتيقه بتاعت هنحبك بس لما تقفل الامتحان الاول. لا عادي، هنفضل نحبك على طول عزيزي، انا بحبك يا عم ولا يهمك، بقول لك عزيز بعزك راجل، يالا في ايه؟ ثالث حاجه هو انك تلغي من دماغك العلاقه بين انك لو فشلت في شيء تبقى كده ضعيف. ممكن عادي نبقى بنجرب، بنتعلم، مبتدئين، مفيش حاجه يعني. وده تكنيك تاني استخدمه الطبيب النفسي مع ماكس. ومش بس كده، ده خلاه يروح يقعد مع امه وابوه ويقول لهم بكل ادب وذوق ان بالرغم من ثقته في حسن نواياهم الا ان كلامهم ممكن يكون سبب له هذا الالم. وطبعا بعد ما قالوا له يا ابني احنا كنا بنشجعك وما كناش عايزين حاجه من الدنيا غير اننا نشوفك احسن واحد، قال لهم شوفوا اهو بتعملوها تاني، انا مش عايز ابقى احسن واحد. اللي هو خلاص يا حبيبي احنا ما نقصدش يا جماعه، انا عايز ابقى واحد عادي. فيقوموا يعرفوا غلطتهم ويطبطبوا عليك ويقول لك معلش احنا بنحبك. واخيرا عزيزي المشاهد احنا عايزين ننجز، وانا كمان عايز انجز وعايز اخلص الحلقه. احنا مش بتوع بيرفكشنزم ابو حميد، اسمها بيرفكشنزم عزيزي، واحنا مش بتوعها. امال احنا بتوع ايه؟ بتوع حلقات فاتت، حلقات جايه، مصادر، قناه على اليوتيوب. احنا بتوع بيرفكشنزم. خش بالك مش سبوره فاكر المعدات اللي عليها؟ بتين عليها شخبطه because it doesn't matter. سلام.